كل قرار. رد القانونين ما هم من اللباقة السياسية، وسوف تدفع العلاقة بين السلطتين إلى التأزيم، والسبب الحكومة. احنا طالبنا الشعب الكويتي بإقرار المشاريع، وكان واضح عند نواب الأغلبية التشدد في موضوع الاستجوابات، ولا أقول تعطيل الجانب الرقابي، ولكن هنقول التشدد في الجانب الرقابي مقابل الإنجاز في الجانب التشريعي. المجلس قام بإقرار مجموعة من المشاريع اللي يطلبها الشارع الكويتي بالتعاون مع الحكومة، وهذا الكلام يجعلنا نتعامل مع حكومتين، حكومة خفية وحكومة وهي التي تدير أمر البلاد، وحكومة معلنة مسلوبة الإرادة، يعني فقط أنها تحضر معنا في قاعة عبد الله السالم، ولكن القرار